Rostron comme en sciences. Le cours هو extraction, séparation, identification des espèces chimiques. الدرس فيه جوج ديال المحاور، مي هاد المحاور فيهم بزاف ديال تقريبا فيهم ملخصات فقط، مي هما راه كبارين هاد العناوين هادو. تكنيك ديكستراكسيون، تكنيك دو سيباراسيون اي ديدونتيفيكاسيون. دونك التكنيك ديكستراكسيون كاين بليزيور تكنيك. بخلاصه كيفاش غادي نستخلصوا واحد الماده من واحد البرودوي. اذا عندي مثلا عندي لو بريساج، لونفلوراج، هيدروديستيلاسيون، اكستراكسيون بار سولفون اورغانيك. مثلا البريساج كيفاش دير، مثلا اكزومبل باش تفهموه بشكل بسيط، هو كيفاش كيستخرج الزيت من الزيتون. دونك كاينه هاد الطريقه هذه ستون اكستراكسيون، تكنيك ديكستراكسيون. كيفاش كيستخرجوا العطر من الورد، ستون تكنيك ديكستراكسيون. دونك كاينه دي ميثود، بليزيور ميثود، غنشوفوا كلك ميثود هنا اللي غادي نشيروا ليهم. اذا التكنيك ديكستراكسيون، l'extraction est une opération de définition est une opération qui permet de retirer une espèce chimique d'un produit quelconque. Parmi ces techniques, il y a l'extraction par solvant. L'extraction par solvant est une technique sélective qui repose sur la solubilité des espèces à extraire dans un solvant donné. هذا المحلول اللي غادي نخدموه في الاكستراكسيون باغ سولفون خص يكون فيه واحد الخصائص، سواء يكون ما يكونش ميسيبل الو، يكونش كيدوب في الماء، ما يكونش خص يكون دي سودغ فاسيلمون لي سبيس ا اكسترير، كيدوب هذاك الجسم اللي اكسترير اللي غادي نخدمو عليه، ويكون ليكيد على طومبيراتور دو ليكستراكسيون. يعني في لا طومبيراتور دو ليكستراكسيون خصش يكون لو سولفون اللي نقدم عليه يكون مثلا مثلج. دونك خاص هاد الخصائص اللي يكون فيه. غادي ندوزو للتكنيك ديكستراكسيون واحده اخرى، هي هيدروديستيلاسيون. هي طريقه قديمه ومعروفه بزاف، كيستعملوها بزاف في استخراج العطور، مجموعه المواد. اذا لو برانسيپ دو سيت تكنيك repose sur le fait de laisser bouillir de l'eau dans laquelle on met une plante qui contient une espèce chimique à extraire, et grâce à un système de refroidissement qui condense la vapeur, on obtient un mélange qui contient de l'eau avec l'espèce chimique à extraire, c'est le distillat. اذا هاد التقنيه هذه كنديروا واحد مثلا اكزومبل، ناخذ واحد الزهره نديروها في الماء ونطيبوا هذاك الماء افيك دي كونديسيون اللي خصنا نريسبكتيوهم في اللابوراتوار. من بعد كنديروا واحد سيستيم دو ريفواديسمون هذاك الماء اللي تبخر، كنبردوه كناخذو كنحصلوا على الديستيلا. المونتاج هادو جيست دي ديفينيسيون، مي الا بغيتو كثر كاينه موجود زعما في الانترنت، هادشي كيهضروا عليه بزاف، كاين فيديوهات، كاين دي كور اللي بغى زعما يتعمق كثر. من بعد غنشوفو دوزيام ميثود هي لا كروماتوغرافي سور كوش مانس اللي كتشير لها السي سي ام. هنا كناخدو واحد لا وكنديروا واحد 3 ديال المحاليل. مثلا غادي نشوفوا شنو هو لي زيسبيس شيميك اللي فيهم، كنيدونتيفيو هاد لا بواحد لا لين دو ديبو كتسمى، وكنديروا هاد لا لين خصو يكون بعيد من لو بور ديال لا تقريبا ما بين 1 حتى 1.5 سنتيمتر. كنديروها في واحد الكوف ليليوم، وهذاك الكوف كيكون فيه ليليوم هو داك السائل الزرق اللي كعندي هنايا في هذا الشكل. دونك خص يكون اقل من هاد لا تراس اللي درناهم، هاد لي بوانتي، هاد لي طاش اللي درنا، هاد لي بوان اللي درنا ديال البرودوي. اذا ابري كون نشوفوا لي ديفينيسيون، ابري كون ديبوز les échantillons à analyser sur la ligne de dépôt, il faut placer la plaque dans cuve à hélium et garder jusqu'à la hauteur de l'hélium et inférieure à la ligne de dépôt. On bouche bien la cuve à élution et on laisse l'hélium monter sur la plaque. هنايا ملي كنحطوا هاد لا بلاك في هاد الهيليوم، شنو كيوقع؟ لا بلاك كتمص هذاك الماء، هذاك باردون ماشي الماء، هاد الهيليوم، هاد السائل اللي غادي نديرو فيه. كاين بليزيور ميثود، هاد السوائل اللي كنديروهم على حسب لا ماتيير، على حسب لي سبيس شيميك اللي غادي ناخدو. ما كاينش ديفينيسيون واحد، ما كاينش هيليوم واحد. هاد الهيليوم هو هذاك المحلول اللي غادي نديرو فيه لا بلاك. من بعد كنديرو شنو لي سبيس شيميك اللي غادي نكشفو عليهم.
اذا خص يكون النيفو ناقص شويه على البلايص فين درنا هذوك لي بوين. كنصحكم تشوفوا بعض لي فيديو في اليوتيوب موجودين في لابوراتوار كيديروا لي زيكسبيريونس زعما اون ديريكت. زوين كتشوف هذاك الشيء ريال، كتشوف لا بلاك، كتشوف ليكسبيريونس كامل كتشوفها. هنا كناخذوا جوست لي ديفينيسيون شنو هما لي ريغل ابروندر، باش تاخذوا يكون اون باراليل مع لو كور اللي كديروا. دونك من بعد كنحيدوا لا بلاك، كنديفينيو هذيك لا لين، كنطراسي واحد لا لين بكرايون كتسمى لا لين دو فرونت. كيبانوا عندي واحد لي طاش. دونك هاد لي طاش خصني ايدونتيفي، ما غاديش يبانوا في الاول حتى كنديروهم سو الترافيولي. اذا il faut retirer la plaque lorsque l'ilion est arrivé à environ ديال 1 سنتيمتر او بور. ما نخليوش ليليون يخرج على هاد لا بلاك، يبقى تقريبا 1 سنتيمتر او بور. et tracer un trait en crayon à la montée de l'ilion. Ensuite on va sécher la plaque. donc نشفوها. من بعد كنديروا لا ريفيلاسيون سو الترافيولي، كنديروها بالاشعه الترافيولي. من بعد علاش كنديروا الترافيولي باردون، لان لي طاش ما كيبانوش ملي كتجبدها من هذاك ليليون، لي طاش ما كيكونوش كيبانوا مزيان. كنديروا الترافيولي شويه كيبانوا لي طاش كيبانوا شويه كبارين ومشتين، ما كيبانوش واضحين مزيان. من بعد شنو كنديروا بي اون فا اوبسيرفي لي طاش كي كوريسبون دونك aux échantillons à analyser. Puis on va marquer sur la lampe ultraviolet les tâches par des petits cercles. هذه كيبانوا هنا. من بعد باش ناناليزيو هاد الريزلت اللي حصلنا عليه دابا، هاد لا بلاك، هو هاد لو كروماتوغرام. هما هاد لي طاش اللي عندي دابا هنايا كيتسمى لو كروماتوغرام. دونك باش ناناليزيو هاد الكروماتوغرام il faut voir les différentes tâches et la hauteur des tâches. Si un échantillon est constitué d'une seule espèce chimique, on va observer une seule tâche. Donc كل tâche كتعطينا واحد espèce chimique. Donc si un échantillon est constitué de plusieurs espèces chimiques, on va constater donc plusieurs tâches. Si deux tâches auront le même rapport frontal اللي غادي نشوفوه في السلايد الثاني seront deux espèces chimiques identiques. Donc il y a عندي le rapport frontal ديال deux tâches identiques. مثلا عندي rapport frontal ديال هذه rapport frontal ديال هاد لاطاش الصفراء. دونك هنا مثلا عطاني ميم rapport frontal، دونك كنقولوا بانهم sont deux espèces chimiques identiques. كيفاش نحسبوا هاد لو rapport frontal؟ العمليه سهله، جوست واحد البريزونطاسيون صغيره، واحد الشكل غادي يبان لكم كيفاش نحسبوه. دونك لو rapport frontal بعدا une espèce chimique dans un chromatogramme est caractérisée de cette espèce et de l'ilion utilisé. دونك كما قلنا ليليون utilisé راه ما كاينش واحد على حسب الماده اللي غادي ديروا ليها نكشفوا عليها. دونك هنايا كان هذا لو رابور فرونتال هو ديك لا هوتور ديال لاطاش فين حبست حتى طلعت. نديرو اكزومبل هنايا لو كروماتوغرام دي كولورون اليمونتير. دونك عندي واحد ثلاثه ديال لي طاش، ثلاثه لي كولورون اليمونتير جون سيون اي فير ا دوني لا كروماتوغرام سي ديسو. دونك كيفاش نحسبوا؟ اولا on repère la ligne de dépôt et le front de l'ilion. من بعد on trace en pointu les axes horizontaux et verticaux délimitant le centre de la tâche correspondant à l'espèce chimique considérée. علاش؟ لان قلنا لي طاش كتبان كبيره كنديروا واحد الكروه على دوك لي طاش اكزومبل اللي بانت هنا. دونك à partir de la ligne de dépôt on repère et représente les hauteurs par l'espèce chimique H et par l'ilion H. إذا كنديرو H بالنسبة من لا لين دو ديبو حتى الفرون دو ليليون. هنايا H كبيرة كنسميوها، وهادي راه خطأ، خاصها تكون H صغيرة، هي اللي كتساوي 6.3 ماشي H كبيرة. ومن بعد هذاك هو لو رابور ديالهم، اون كالكول لو رابور فرونتال رابيدومون. دونك شنو كنديرو H صغيرة على H كبيرة. هو هاد لو رابور فرونتال سون يونيتي، ما عندوش وحدة، وكيكون أصغر من واحد دائما أصغر من واحد. إذا إلا درنا التطبيق هنا كنديرو ار اف لو رابور فرونتال كيساوي 6.3 على 8 كتعطينا 0.78، ما عندوش وحدة كما قلت، وكيكون دائما أصغر من واحد. هذه هي الطريقة، وشكرا على الاهتمام ديالكم. إذا كان شي حاجة كتبوا لنا في الكومنتير. ميرسي.